حكايتنا بتبدأ مع هاروتو، راجل عنده 30 سنة عايش عيشة ضنك وفقر في أوضة صغيرة وضلمة مش بيخرج منها خالص، ومن صغره وهو متبهدل وبيتم التنمر عليه من كل زمايله في الفصل، وده ساب جواه اكتئاب حاد حبسه جوه الأوضة بتاعته بقية حياته مقضيها بس لعب جيمز. وفي يوم من الأيام وهو قاعد بيلعب على الموبايل فجأة خرج منه نور ساطع وعمى عينيه، فغمض عينيه جامد من قوة الضوء، ولما فتحها تاني اتصدم صدمة عمره من اللي شافه. بقى واقف في مكان غريب عجيب ومختلف تماما، وقدامه ظهرت بنت زي القمر وبتقول له مبروك، انت كسبت فرصة انك تعيش تجربة جديدة في عالم تاني. في اللحظة دي هاروتو فهم انه خلاص مات، بس عشان هو حظه حلو جات له فرصة تانية يعيش، فجرى يتكلم معاها ويشكي ليها ان حياته اللي فاتت كانت قاسية ومرة وما استفادش منها بأي حاجة ولا حتى خرج من اوضته، وعشان كده كان كل امنيته المرة دي انه يحس بالامان. البنت طمنته وقالت له ولا تشيل هم يا سيدي، انا هعوضك عن كل اللي فاتك، العالم ده بيقوم على القوة السحرية، وانا بوعدك ان هديك قوة سحرية جبارة، كل اللي عليك انك تتبسط بحياتك وبس، مش مطلوب منك اكتر من كده. اول ما خلصت كلامها اتنقل هاروتو لمكان جديد وجوه جسم مختلف تماما، جسم طفل لسه مولود، ومش اي طفل وخلاص، ده بقى ولي العهد ابن الملك والملكة، والاتنين كانوا طايرين من الفرحة ان ربنا رزقهم بيه، وخصوصا انه اتولد وسيم وملامحه تفتح النفس. الملك بحماس حب يكمل فرحته، فجاب العراف عشان يقيس القوة السحرية المستخبية جوه جسم ابنه، وكان متأكد ان قوة ابنه مش هتقل بأي حال عن ليفل 40، ومقتنع انه هيكبر ويبقى ليه شأن. بس المفاجأة الصادمة اللي محدش عمل حسابها خالص ان قوة هاروتو طلعت يدوبك ليفل 2. يا نهار اسود، هي مش البنت دي كانت وعداه بقوة جبارة؟ ايه الخيانة والندالة دي؟ الملك والملكة اتصدموا وضربوا اخماس في اسداس، وقالوا لنفسهم دي فضيحة ومهانة كبيرة في حق العيلة الملكية، الناس هتمسكها علينا تريقة وهيقللوا من هبتنا وقومتنا، لازم نتصرف. ومن غير اي رحمة ولا شفقة اخذوا قرار ظالم انهم يرموا الطفل في الغابة ويعلنوا موته عشان محدش يعرف ولا يشوف حاجة. وفي نفس اللحظة دي البنت اللي ادت هاروتو حياته الجديدة كانت بتراقبه من بعيد، وهنا اكتشفت انها عملت غلطة كارثية، هي ما ادتلوش قوة ضعيفة زي ما باين، دي مدياه قوة ليفل 1002، يعني اقوى قوة في العالم ده كله. بس البلورة السحرية بتاعة العراف ما عرفتش تقرأ الرقم صح ورصدت الاتنين بس وخافت ال1000. في الوقت ده الملك نفذ خطته القاسية ورمى هاروتو في الغابة من غير أي ذرة رحمة، وكأن القدر بيلعب معاه لعبة عشان يموت في نفس اليوم اللي اتولد فيه. بس هاروتو ما كانش بيستسلم، قعد يحاول يفهم السحر اللي جواه ويتحكم فيه لحد ما نجح وقدر يصنع مكعب بيسموه الحاجز، وده مكعب بيستخدموه في كل حاجة تقريبا، ده حتى قدر يشكله على هيئة طائر ويطير بيه بنفسه. وهو في الغابة حظه الأخبر وقعه قدام ذئب مفترس، أول ما شافه كان عايز يفرتكه وياكله على طول. هاروتو قعد يعصر مخه عشان يحمي نفسه، وعمل مكعبات حاجز كتير وقعد يرميها على الذئب عشان يصيبه أو يخوفه، بس ولا أثرت فيه. الذئب ما فرقش معاه الكلام ده وكان مكمل ومصمم انه ينهي حياته. في اللحظة دي جات لهاروتو فكرة أقوى وأذكى، استخدم المكعبات بتاعته وشال شجرة كاملة من الغابة ورمى فيها الوحش، بس الشجرة يدوب عملت فيه جرح بسيط، فلما شاف ملاش حل تاني عمل مكعب عملاق وشال بيه حتة أرض كاملة من الغابة عشان يردم بيها على الذئب. الذئب من رعبه وخوفه صرخ وقال استنى، انا استسلمت خلاص. هاروتو اندهش واستغرب جدا لما سمع صوت بنت، وما استوعبش في الاول ان الذئب نفسه هو اللي بيتكلم. الذئب اعتذرت ليه واعترفت انها كانت عايزه تاكله عشان حست بالسحر المهول اللي جوه جسمه، وكانت عايزه تخطفه لنفسها. بس هاروتو افتكر انه لسه حته عيل رضيع ومش بيعرف يتكلم، فعمل مكعب سحري ودمجه مع احباله الصوتيه عشان يقدر يتكلم معاها. اول ما سمعته بيتكلم اتاكدت تماما انها واقفه قدام شخص عنده قوه سحريه مرعبه وملهاش اخر، لدرجه انها افتكرت انه واحد من اسياد الظلام اصحاب السحر الاسطوري، وعلى طول اترجته انه يبقى سيدها الجديد، وحلفت له انها تخدمه بعينها وبمنتهى الاخلاص. في الاول هاروتو افتكرها بتهزر، بس سرعان ما استوعب انها بتتكلم بجد جدا، ده حتى طلبت منه يديها اسم يليق بيها فسماها لينا. بعدها هاروتو حس بضعف شديد واغمى عليه تقريبا، اصله في الاول والاخر طفل رضيع ومحتاج غذاء عشان يعيش. ولما لينا ما كانتش عارفه تعمل ايه اتحولت لشكلها البشري على هيئه بنت في قمه الجمال والروعه،
وقررت ان اول مهمة ليها هتبقى انها تلاقي ليه اكل. بس وهي طلعت تجيب الاكل سمعت صوت خطوات رجلين جاية ناحيتهم. بامر من هاروتو خرجت تشوف من اللي جاي، وهو فضل قاعد يراقب بمكعباته السحرية. وشوية واكتشفت ان اللي جاي ده محارب قوي جدا جاي الغابة عشان هاروتو مخصوص. لينا وقفت في وشه وسألته انت مين يا جدع انت، وجاي تاخد هاروتو ليه؟ حط في دماغك اني مش هسمح لك ابدا. المحارب رد وقال لها انا من قرايب الملك وسمعت باللي عمله في ابنه وما استحملتش الشناعة دي، كان لازم اتدخل. الطفل ده ملوش اي ذنب يموت بالظلم ده، وعشان كده قررت اربيه كانه ابني واخلي بالي منه. لينا كلامه اثر فيها جدا والدموع نزلت من عينيها، ووافقت تسيب له هاروتو يحميه بشرط واحد انها تروح معاهم وتفضل قريبه منه. والمحارب وافق من غير تردد. ومن اليوم ده هاروتو عاش مع عيلته الجديده لمده 9 سنين كاملين. 9 سنين عاش فيهم حياه هاديه وجميله جدا. وفي الفترة دي عرفنا ان بقاله اخت اصغر منه اسمها شارلوت، وكان بيحبها من كل قلبه. اما لينا فكانت عايشة معاهم في البيت وماسكة دور الخدامة والراعية. بس رغم كل السنين دي علاقة هاروتو بشارلوت ما كانتش قوية خالص. اصلا كانت دايما بتهرب منه ومش بتتكلم معاه ولا بتلعب جنبه، بعكس لينا اللي كانت مقضية معظم وقتها معاها. وده جنن هاروتو وخلاه يحتار في السبب الحقيقي ورا تصرفاتها دي، لحد ما في يوم امه جابته وطمنته وقالت له ان شارلوت مش بتعرف تتكلم مع الصبيان وبتتكسف منهم، وعشان كده كانت واخده جنب ومش بتعرف تتعامل معاه. في اللحظه دي هاروتو بدأ يفكر بجد ازاي يقرب منها، واستوعب انه بسحره يقدر يصنع نسخه تانية من نفسه، مش بس عشان يعلمها الكلام، لا ده كمان عشان يقرب من قلبها. وفي نفس اليوم ده ابوه بدأ يدربه على قتال السيوف، وكان مصمم انه يتعلمها عشان كان مقتنع ان القوة السحرية بتاعت هاروتو ضعيفة ومحتاج طريقة تانية يدافع بيها عن نفسه. بس من اول جولة ابوه لاحظ ان ابنه عنده قوة خارقة للعادة وبيعمل حركات مستحيل عيل صغير بقوة سحرية معدية 30 يعملها، وده خلاه يشك ان في حاجة مش طبيعية بتحصل مع هاروتو. في الليلة دي اعترف بشكوكه لمراته وقال لها ان يمكن ابنهم يكون واحد من اسياد الظلام المعاد احيائهم. والفكره دي رعبت الاب والام وجابت لهم القلق، وقعدوا يفكروا يا ترى يتصرفوا ازاي لو الشك ده طلع في محله. واللي ما كانوش يعرفوه ان شارلوت كانت بتسمعهم بس ما كانتش فاهمه قوي هم يقصدوا ايه. عدت ايام كتير من غير ما هاروتو يعمل اي حاجه ملفته، حتى تدريب السيف اتاجل لان ابوه بقى مشغول جدا. وفي يوم من الايام وهو قاعد منتخ في اوضته كالعاده من الكسل، هاروتو سمع دوشه وصوت عالي بره، وعشان هو كسلان يقوم من مكانه فتح شاشات المراقبه السحريه بتاعته واتصدم صدمه عمره لما شاف العساكر مرميين على الارض ومضروبين ومتعورين، وابوه قاعد في نصهم في حاله يأس وتأثر شديد. لما استوعب ان الموضوع جد وخطير ومؤلم جري بره عشان يشوف ايه اللي بيحصل. هناك ابوه اتكلم معاه وقال له من فتره كده في سلسله سرقات وهجمات شغالين فيها في المدينه على ايد عصابه خطره جدا، وبعد تحريات طويله اكتشفنا المقر بتاعهم، واول ما عرفناه جمعت العساكر وحضرت خطه عشان نكبس عليهم. بس بين كده في حد سرب خطتنا لاننا لما دخلنا المقر بتاعهم لقينا فاضي، وفجأة ظهروا لنا من الضلمة وهجموا علينا بغشامة وسحلونا، وكان بدون خسائر تقيلة زي ما انت شايف. هاروتو حس بالحزن الشديد اللي عند ابوه وحاول يهدي من خوفه وطمنه انهم هيتخطوا المشكلة دي قريب. وهو ماشي بين العساكر المصابين استخدم سحره في السر عشان يعالجهم من غير ما حد يلاحظ، وفعلا كلهم خفوا بسرعة خيالية لدرجة خلت ابوه مش فاهم ايه اللي بيحصل ده. في الوقت ده هاروتو قعد يفكر في الموضوع وفتح شاشاته سحرية تاني عشان يمسح المدينة ويدور على العصابة، والمفاجأة الصادمة انه لقاهم قاعدين بيحتفلوا بنجاحهم الاخير مع حراس المدينة نفسهم. وهنا الحقيقة بانت الحراس هم اللي سربوا خطة ابوه للمجرمين. الغضب ولع جوه هاروتو واستوعب انه لازم يعاقبهم باشد واقصى انتقام من غير اي رحمة، ومن غير تردد طار فورا ناحيتهم وناوي يديهم درس قاسي مش هينسوه. بس اللي ما كانش يعرفه ان شارلوت شافته في السر وهو بيلف وبيطير في السماء. لما هاروتو وصل لجحر العصابة اتخضوا واتفاجئوا بظهوره المفاجئ وما كانوش عارفين مين ده وجاي ليه. دخل عليهم بقلب جامد وقال لهم ما تخافوش انا اللي هنهي حياتكم دلوقتي، وبعدين فك سحره وضربهم كلهم خبطة واحدة. الرعب اكل قلوبهم واستوعبوا انهم واقفين قدام حد اقوى منهم بكتير ومستحيل يغلبوه، فاعترفوا بالحقيقة وقالوا احنا بننفذ الاوامر وبس، هدفنا الحقيقي كان نقتل ابوك ونخلص منه، بس لحد النهارده احنا ما نعرفش مين اللي بيدينا الاوامر دي، كل اللي نعرفه ان الاوامر جايه من بره المدينه. اول ما سمع الكلام ده هاروتو امر لينا تتصرف معاهم وتولع في المكان باللي فيه كلهم، وفي نفس الوقت كتب رساله لابوه من راسل مجهول بيفتح له فيه كل الورق وبيكشف له كل حاجه عن العصابه ومحاولتهم لاغتياله. ولما ابوه استلم الرساله الحيره اكلت دماغه وما بقاش فاهم مين عدوه ده وليه مصمم يدمره بالغل ده.
على الناحيه الثانيه شارلوت ما قدرتش تنسى اللي شافته امبارح، قربت من لينا وسالتها بجديه: هو زي في نسختين من اخويا في البيت، انا شفتهم هما الاثنين وشفته وهو بيطير في السماء، ولما رجعت اوضته لقيته قاعد عادي وما فيش اي طاقه سحريه حواليه، فعرفت انه مش الحقيقي. في اللحظه دي لينا عرفت ان شارلوت مش غبيه ولا ساهيه زي ما كانت فاكره، وقررت تقول لها الحقيقه: اخوك مش طفل عادي، ده عنده قوه سحريه مرعبه محدش في العالم ده كله يقدر يقف قدامها، وفي يوم من الايام هيبقى اكبر واقوى حاكم على وجه الارض. من اليوم ده شارلوت بقى ماشيه ورا هاروتو في كل حته، تموت وتعرف عنه اكتر واكتر. هاروتو نفسه لاحظ تصرفاتها وفهم السبب، وعشان ياخد حذره ربطها ببديل مراقبة سحري يخليه يراقب تحركاتها في أي وقت ويهرب منها لو أحب. ولحد ما جه يوم أمه قالت إنها رايحة مهرجان المدينة مع شارلوت. هاروتو ما كانش مصدق نفسه من الفرحة والراحة، وأخيرا أخذ نفسه وحس إنه تخلص من مراقبتها المستمرة. بس قبل ما يوصلوا المهرجان حتى جهاز المراقبة إدى إنذار خطر، فتح الشاشة السحرية بسرعة وشاف عصابة بتهجم عليهم وبتموت الحراس من غير أي رحمة. الرعب جرى في دمه، وعلى طول اتصل بشارلوت عن طريق الجهاز وقعد يوجهها لاتجاهات وطرق تهرب منها لحد ما وصلت هي وامها لمغارة آمنة. اول ما وصلوا امه سالتها: مين اللي كان بيساعدك يا شارلوت؟ ردت وقالت: مش عارفه يا امي، كان في صوت بيوجهني بس اكيد هو ده اللي انقذنا. الام قالت انها تطلع بره تتاكد ان المنطقه امان وتحاول تلاقي الشخص اللي كان بيساعدهم، وبالفعل خرجت واستخدمت سحر وهم عشان تخفي المغاره، بس العصابه لقوها تاني، ولما زنقوها وشافت الموت بعينيها صرخت وقالت: لو دي نهايتي يبقى اقتل نفسي بايدي قبل ما تقتلوني. وسحبت الخنجر وكانت خلاص هتطعن نفسها، وفجاه الخنجر اتكسر واتدشدش في ايديها واغمى عليها ووقعت من طولها. وكل ده كان بسبب سحر هاروتو. اصله اخيرا وصل وكان جايب اخره، وراجع وشه متغبر من الغضب ومش ناوي يرحم، وما كانش عايز امه تشوف البلاوي اللي هتتعمل فيهم دلوقتي. وبكل غضب نزل في العصابه طحن واباده ومسح بيهم الارض في ضربه واحده ما فيهاش رحمه. بعد ما جرى على المغاره وهو شايل امه المغمى عليها، وعشان يطمن شارلوت من غير ما يفضح نفسه ويكشف هويته غير نبره صوته وقال لها: امك بخير وامان، هي بس مغمى عليها وهتفوق كمان شويه، ما تخافيش، العساكر جايين في الطريق وينقذوكم من هنا. بس شارلوت حست بالهاله والريحه السحريه اللي متعود عليها وعرفت انه اخوها بجد، جريت عليه وحضنته جامد وقالت له: انا كنت عارفه انت بطل العداله اللي بيحارب الشر بسحره، انا بحبك قوي يا هاروتو. هاروتو هنا استوعب ان سره اكتشف وخلاص مفيش مفر ولا امل في الانكار، فجار الكلام واعترف بشرط واحد: ان الموضوع ده يفضل سرهم هما الاثنين ومحدش تاني يعرفه خالص. وبعدها طار وسابق الريح على القصر قبل ما حد يشك فيه. وبعد شويه رجعت شارلوت وامها تحت حراسه عساكر المدينه، ولما شارلوت شافت اخوها هاروتو واقف قدامها جريت عليه واخدته بالحضن جامد. واللحظه دي كانت مفاجاه كبرى للكل، اصل البنت كانت طول عمرها بتهرب منه ومش بتتكلم معاه، بس في اللحظه دي رمت كل الافكار القديمه ورا ظهرها واعلنت بكل اسرار انها من هنا ورايح هتقرب منه وهتفضل لازقه ليه على طول، اصل هي ملهاش غيره. وفعلا من اليوم ده قربها من هاروتو بقى قوي جدا، وكل يوم تلعب وتهزر معاه ومبسوطه بوجوده. وهاروتو نفسه كان فرحان بالتغيير ده، بس في نفس الوقت كان متضايق لان ما بقاش عنده اي وقت لنفسه او خصوصيه في اوضته، اصل وقته كله بقى ملك شارلوت اللي بقت متعلقه بيه على الاخر. وفي يوم شارلوت لاحظت شاشات المراقبه السحريه وسالته عنها، فشرح ليها كل حاجه تخصها. البنت اندهشت ومبقتش مصدقه عينيها وقالت بصوت عالي: اخويا ده ملك السحر، يقدر يعمل اي حاجه في الدنيا بسحره. وده خلى هاروتو يحس بالاحراج، اصله بدا يبان في عين اخته كانه بطل خارق وكان خايف تفضح سره للناس. قرر يشتت انتباهها شويه وقال لها انه نفسه يتعلم السحر القديم المعروف بالسحر المفقود، بس مش عارف يبدا منين ولا يجيب مصادره ازاي لان معظم كتب السحر المفقود ما بقاش ليها وجود. هنا شارلوت على طول وبحماس قالت له: سيبها عليا، واخدته على الخزينه والمكتبه الكبيره جوه القصر، مكتبه ضخمه مرعبه، وهاروتو اتصدم من حجمها وكتره الكتب فيها. شارلوت بقت تتحرك بمنتهى السهوله بين الرفوف وتنقي له كتب السحر المفقود وتديها له بكل بساطه. ومش بس كده، ده رشحت له كتاب مخصوص وقالت له ان الكتاب ده في بلاوي سحريه ومكتوب فيه ازاي تسافر بين الازمنه المختلفه. هاروتو اتذهل من كميه المعلومات وسالها باستغراب: انت عرفت كل ده منين؟ هو انت كنت بتراقبيني ولا ايه؟ شارلوت فهمته انها من صغرها بتقرا الكتب دي بمساعده امهم ولينا وفاهمه كل محتواها، ودلوقتي عايز هاروتو يقراهم هو كمان عشان يستفيد. واللي قرأوا فكروا بالمغامرات والانمي اللي كان بيتفرج عليه زمان. ولما شارلوت سمعت كلمة انمي استغربت وسألته يعني ايه انمي. هاروتو شرح ليها ان دي حكايات وقصص من عالم تاني خالص غير العالم بتاعهم، وقعد يحكي لها ان الانمي ده فيه قصص تجنن
وتطير العقل. البنت اتحمست جدا وقالت له انا عايزه اتفرج، لازم اتفرج على انمي باي طريقه ممكنه. وطبعا طلبتها اوامر بالنسبه لهاروتو. وبعد ايام من التعب والشقه نجح انه يعمل موقع بيربط عالمهم الحالي بالعالم القديم، وفتح ليها الفيديوهات تتفرج وتسمع. واول ما سمعت الاصوات اتجننت ومبقتش مصدقه نفسها من الفرحه. ومع الوقت طلبت شارلوت كبرت اكتر واكتر، بقت أمنية حياتها تشوف هاروتو وهو بيحارب الأشرار ولابس طقم أبطال الأنمي عشان محدش يعرف الهوية بتاعته الحقيقية. وهاروتو ما اعترضش وحاول يقلد لبسهم بالظبط. وبعد كل ده طلبت تطلع معاه في المعارك الحقيقية، بس هو رفض تماما وفتح ليها شاشة مراقبة تتفرج منها من مكان آمن بعيد. وبالفعل خرج هاروتو يتصدى للعصابة ومسح بيهم الأرض بسرعة قبل ما عساكر أبوه يوصلوا. وفي اللحظة دي أبوه وصل مع العساكر وشافه وسأله باستغراب مين أنت وبتعمل إيه هنا؟ هاروتو اضطر يكذب ويحور وقال أنا بطل العدالة، مهمتي أحارب الأشرار وأحقق العدالة في المدينة. وطار وهرب في ثواني. ومن اليوم ده كل ما شارلوت تشوفه بيطحن الأشرار إعجابها بيه بيزيد، وهو للأسف ما قدرش يكسر بخاطرها وفضل ينزل يضرب الأشرار وهي تتفرج من بعيد وتفتخر بيه، ولحد ما اشتهر في المدينة باسم الجندي الأسود أو الفارس الأسود، وارتبط اسمه بلقب بطل العدالة. وفي يوم من الأيام هاروتو أخيرا خلص عمل نسخته التانية من نفسه، وكان فاكر إنه يقدر يعتمد عليه بعدين، بس اكتشف إن النسخة دي كسولة لأقصى درجة. أول ما ظهرت قالت له أهلا أنا تعبان وحاسس بالخمول، وراح جري ينام. وهاروتو اتصدم من المنظر وهو قاعد أبوه جه وطلب يقابله هو وأخته. ولما نزلوا قال لهم إن ولاد الملك هيزوروا المدينة ولازم يستقبلوهم أحسن استقبال ومن غير ما يعملوا أي غلطة. الكل نزل يستقبل الأمير لاي وأخته الأميرة مريان، وكان باين قوي قد إيه الأمير مغرور وشايف نفسه مش بيحترم حد، بعكس أخته اللي كانت قمة في الأدب والكسوف وقعدت تعتذر عن قلة أدب أخوها. هاروتو كان مركز وحس إن هم دول الأخوات الحقيقيين، ولما لاحظ نظرات الأمير المستفزة المحتقرة جاب آخره منه واتضايق من غروره، فقرر يقرب منه وتحداه في مبارزة بالسيوف الخشبية. الأمير وافق والمبارزة بدأت. في الأول هاروتو ساب الأمير يكسبه، بس بعد كده كشف عن قوته الحقيقية وهجم بكل شراسة، فالأمير وقع على الأرض واستسلم وقعد على ركبه قدامه. وبعد المبارزة الأميرة مريان اعتذرت تاني عن تصرفات أخوها، وهاروتو طمنها وقال لها إنها مجرد مبارزة ورجع أوضته. عدت الأيام وشارلوت مكملة مراقبة للمدينة، وكل ما تشوف جريمة تبلغ هاروتو فورا لحد ما اكتشفت عصابة بتسرق في البلد جريت تبلغه بسرعة. والمرة دي لينا قررت تنزل معاهم في المهمة وقالت أنا هبقى معاكم عشان أمنع أي خطر. هاروتو في الأول رفض وخاف إن قلة خبرتها تعمل خسائر أكبر أو تكشف هويته، بس شارلوت أصرت وقالت كل أبطال العدالة عندها مساعدين وانت كمان لازم يكون عندك مساعد. وهاروتو بقلبه الطيب ما قدرش يكسفها، وافق بشرط انها تسمع كلامه وتلتزم بأوامره وما تستخدمش قوتها الا باذنه، وهي وعدته بالموافقه والتنفيذ. مع بعض اتحركوا لمقر العصابه، وهناك الحراميه كانوا بيحتفلوا بالغنائم والمسروقات. ولما شافوا الفارس الاسود واقف قدامهم اتصدموا، وواحد مغفل فيهم قال بطريقه امشي من هنا يا شاطر، احنا مش بنبيع لعب اطفال هنا. لينا اتعصبت وجابت اخرها وفتحت سحر النار بتاعها عليهم وكانت هتولع فيهم وتفحمهم، بس هاروتو دخل فورا بحواجز سحريه لحمايتهم وزعق فيها وقال لها بغضب انا مش قايل لك بلاش عنف، انت عايزه تعملي لي مصيبه. استوعبت غلطها واعتذرت وقالت انا اسفه اتنرفزت، بس كل ده عشان خاطرك ومش هكررها تاني. هاروتو رجع سيطر على الموقف تماما وشل حركه العصابه كلها ورجع لبيتها الكان ومفرهد وتعبان من المواجهات الشديده دي. في اللحظه دي شارلوت كانت طايره من الفرحه والحماس من اللي شافته، وقالت لاخوها لينا لازم تطلع معاك في كل المهمات الجايه، دي جباره في القتال. بس هو رفض تماما وقال بصرامه انا اخدت قراري خلاص، دي اول واخر مره تطلع معايا فيها. البنت كانت طايشه وما تنفعش في المواقف دي.